السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو بتدور على شقة تقضي فيها مصيفك وتستمتع فيها بأجازتك، حلك عندي. بس قبل ما أقولك الحل تعالى أقولك حاجة تانية. لو عاوز تعرف أي حاجة عن جمصة عندك حلين. الحل الأول تدخل على قناة الوصال على اليوتيوب أو الفيسبوك، والحل التاني تدخل على جروب فين في جمصة هلاقي، من خلالهم هتعرف كل حاجة عن جمصة. ويلا بينا أقولك الحل. رجعنا لحضراتكم تاني بعد انقطاع زاد على سنه، ويمكن كمان في فيديوهات كانت توقفت على القناه، ولكن رجعنا. واول فيديو معانا طبعا زي ما محمد سبق وقال خاص باسعار ايجار الشقق بجمصه، ولكن النهارده جاي لكم من منطقه جديده خالص وهي منطقه صلاح الدين، في وجود الاستاذ حماده جمعه. اهلا بك يا استاذ حماده. اهلا وسهلا استاذ طارق، نورنا طبعا النهارده والله. حبيبي. طبعا استاذ حماده اخويا الكبير، يعني مش حد غريب عني، لا ده اخويا، واول مره يشتغل في الايجارات السنه دي، وكان قبل كده عرضته لحضراتكم على انه واحد من مطورين العقاريين او الواحد اللي شغال في المجال ده، ولكن في التمليك بس. طبعا لو عوزتوا تمليك او حاجه الراجل عنده شغل كتير، ولكن احنا النهارده جايين نقدم معاه شقق الايجار اللي حضراتكم بتطلبوها مننا كل سنه. في البدايه طبعا يا استاذ حماده احنا موجودين في الشقه هنا، دي اول شقه ان شاء الله نعرضها للناس. اتكلمنا عن الشقه وعن مكانها وعن اسعارها، بس خلي الاسعار في الاخر عشان الناس تكون عارفه كل حاجه عندها. الشقه طبعا في المنطقه هنا منطقه صلاح الدين. طبعا الشقه على شارع الرئيسي، مكونه من 3 غرف. الشقه طبعا كامله المرافق، كل حاجه موجوده فيها. يعني المستطيف اللي جاي كل اللي هيبقى جايبه شنطه هدوم وبس. ده بالنسبه للشقه دي. الشقه طبعا على شارع الرئيسي في منطقه حيويه جدا، قريبه من سوق السمك، قريبه من كل الخدمات يعني. وطبعا لو الفيديو ظاهر هتجيب لك الحديقه والبحر طبعا قدامك على طول. ودي طبعا شقه من ضمن الشقق اللي عندنا، يعني عندنا حاجات تانية طبعا. طبعا هنا مستوى الشقه طبعا بيبقى عالي. يعني هنا الشقه في الصيف طبعا الايجارات بتاعتها هتبقى عاليه عشان خاطر هي 3 غرف. احنا هنتكلم طبعا في حته الايجار، ولكن خليها في الاخر برضه. خلينا الاول بس نشرح الشقه. يعني انت يمكن اتكلمت بسرعه، ولكن انا شايف هنا مثلا قدامنا حديقه ابن لقمان، حديقه الاندلس، وبعدها على طول ابن لقمان والبحر. طبعا هي العماره هنا 7 صف من البحر، وطبعا زي ما انت شايف الرؤيه مباشره للبحر يعني. الفيو يا جماعه من المنطقه دي، من هنا في البلكونه. طبعا احنا واحنا بنتكلم هيظهر لحضراتكم الشقه وهيظهر لها التفاصيل اللي احنا بنقولها دي عشان تكون قدام حضراتكم. الفيو زي ما انتم شايفين احنا قدام البحر، يعني احنا كاننا قاعدين على البحر. هي زي ما الاستاذ حماده قال 7 صف من البحر. طيب الشقه كام اوضه؟ هي 3 غرف. 3 غرف كبار وحمام كبير ومطبخ كبير، بانيو، تلفزيون، ثلاجه، بوتاجاز، كل حاجه يعني. الشقه مجهزه من كل حاجه. طيب انا شايف ان هي موجوده في منطقه، يعني يمكن الناس هتشوف ده في الفيديو برضو. هي موجوده ما بين سوق السمك وما بين البحر. المسافه اللي بتربطها بسوق السمك والبحر قريبه جدا جدا. طبعا ما بينك وبين سوق السمك يا دوب عماره او 2 تقريبا. هي 3 عماره من سوق السمك. وهنا بينها وبين البحر 7 عماره. يعني موقع محترم، وقريبه طبعا من المصيف نفسه. وعند حضرتك طبعا المنطقه دي اصلا منطقه خدمات في الصيف، كافيهات وعجل. يعني منطقه تقدر من خلال المنطقه تخرج انت واولادك، مش محتاج تروح سوق او مش محتاج تروح حاجه، لان المنطقه هنا حيويه جدا في الصيف يعني. انا شايف حتى العماره نفسها على شارع رئيسي. على رئيسي والعماره طبعا عماره جديده وعلى شارع رئيسي، ومنطقتها اصلا ما تتوهش، لان انت اصلا بتخش من البوابه الرئيسيه. هي تاني عماره من سوق السمك، يعني بعد البلطيه بتاع السمك على طول. دلوقتي سيادتك مثلا انا جيت وشفت الشقه عجبتني، ولكن مثلا ممكن سعرها يبقى عالي عليا، تمام؟ او مثلا شفتها سعرها كويس ولكن ما عجبتنيش. هل في امكانيه ان انت لما اجي انا مثلا من مصر او من غيرها توريني اختيارات تانية، ولا دي بس الشقه الوحيده اللي معايا؟ لا احنا عندنا يعني اكتر من عرض للزبون اللي جاي. دي واحده من ضمن الشقق. وطبعا الزبون لو عايز حاجه غاليه هيلاقي موجود، حسب طبعا رفاهيه الشقه. كل ما الشقه انت بتبقى مجهزها للزبون طبعا بيبقى سعرها اصلا في العادي عالي. لكن انت عايز حاجه على قد يعني عايز رينج معين، باذن الله هنقدر نوفر لك. لكن احنا عندنا عروض كتير من الشقق يعني. وطبعا الشقه هنا مثلا يعني دور خامس، وارد ان يقابلني زبون مش عايز خامس، عايز تاني عشان والده او والدته، فنقدر نوفر له ده. متاح عندنا كل حاجه يعني. طبعا يا جماعه احنا ده هيبان لكم الفيديو، ولكن برضو الاسئله دي لازم نسالها عشان يبقى فينا نوع من المصداقيه، وانت بتشوف الفيديو تبقى مصدق اللي احنا بنقوله وبيرتبط الفيديو مع الكلام. واظن انتوا جربين ده معايا في الفيديوهات اللي قبل كده. العماره حضرتك قلت ان هي دور خامس. هنا دور خامس. لا خامس. تمام.
تمام. يعني العماره فيها اسانسير؟ لا مش موجود فيها اسانسير، لكن السلم طبعا مرتاح لان السلم يعني واسع فمرتاح، يعني ماهوش طالع طبعا ما انتش هتحس بالقصه اللي هي بتاعت الارتفاع والقصه دي يعني. تمام. لكن احنا لو الزبون عايز حاجه اول دور هنجيب له، تاني دور هنجيب له، يعني كل العروض متاح يعني. الحته دي نقدر نوفرها للزبون يعني. ولكن في ناس بتحب يعني انا مثلا ممكن يجي لي حد قبل كده، جالي حد وانا كنت مأجر الشقه، ولما طلع يعني كان الموضوع بالنسبه له حاسس ان هو طلع مثلا 5 ادوار مرهق. لما طلع وشاف المنظر من هنا فخلاص خد الشقه واجرها. فده يعني الفيو هنا هيخلي اي حد يبقى مغير رايه بالنسبه للشقه دي يعني. انا شايف انه حتى الفيو الرئيسي طبعا على الرئيسي، الفيو البحري انت على البحر. فكمان في قبل يا جماعه، في بلكونه قبلي مطله على شارع سوق السمك، وده هتشوفوه ان شاء الله في الفيديوهات. بالظبط، وعلى الميدان طبعا الرئيسي. يعني لو افترضنا جدا ان ابنك بيلعب في الميدان اللي هناك دوت، ده هتشوفوه بالفيديو، هتلاقوا ان انت قريب من الميدان. فلو ابنك بيلعب هناك في العجل او غيره، الامر كله سهل وكل حاجه التفاصيل كلها واضحه، يعني المكان قريب منك خالص. يعني زي ما قلت لحضرتك يمكن الشقه ورا في سوق السمك من ورا البلكونه اللي هي في الوجه القبلي الغربي دي بتبص على ميدان الكباس كله وسوق السمك. حلو. ده معناه ان انت لو في زوجه او حد لو عايز تجيب اكل او الكلام ده ما فيش، انت لو حتى اتصلت باي دليفري انت مش محتاج اصلا تتصل بحد، لان انت اصلا جنب كل الخدمات. يعني انت هتنزل من العماره بقيت جوه السوق كله طبعا محلات بقاله، فول وطعميه وسمك، كل حاجه. على اليمين هنا اللي هو في الميدان صيدليات، عصارات قصب، يعني الشارع كله ان شاء الله خدمات يعني ما شاء الله. اطباء برضه في المنطقه دي طبعا المنطقه مليانه اطباء. يا جماعه اللي مش فاهم، قبل كده احنا شرحنا قبل كده فكره المناطق. يعني انت لو دخلتوا على اول مره تتفرجوا معانا على الفيديوهات هتلاقوا ان احنا شرحنا قبل كده مناطق. يا جماعه المنطقه دي اسمها منطقه صلاح الدين، والعماره دي اول العماير او اول صف في صلاح الدين وانت رايح ناحيه 12 صلاح الدين بالظبط. هي منطقه صلاح الدين بالظبط، هي عماره رقم 12. ولكن اقصد اقول ان هي من اول صف في الخط ده يعني. فالمنطقه دي الشارع اللي جاي بقى وانت جاي داخل من مدخل الجمص الرئيسي انت داخل على الشقه، يعني لا بتروح يمين ولا شمال. طبعا زي ما قال الاستاذ حماده انه في امكانيه ان انت تغير الشقه لو افترضنا ان هي عاليه في الارتفاع، ان هي عاليه في السعر، او ان هي غيره. كل ده هيغير الموضوع. طبعا عايز برضه اقول لكم حاجه، لان هنتكلم دلوقتي على تفصيله السعر. ان النقطه الاساسيه اللي دايما بقولها لحضراتكم في كل الفيديوهات المتعلقه بالاسعار، في كل فيديو عملناه على قناه الوصول على اليوتيوب، انه الاسعار هنا يا جماعه بتختلف اختلاف على حسب المده الزمنيه للصيف. يعني سيادتك دلوقتي في 1/6 ما تجيش في 1/7 تقول لي انا هاخد بنفس الايجار اللي انت قلته في الفيديو. لا مش منطقي، لانه عدد الناس اللي طلبت التواجد في جمصة بيبقى اكتر بكتير، فبالتالي السعر بيتغير، فبالتالي بيزيد. عشان بس الناس تبقى فاهمه، يعني السعر على حسب اليوم. هتتصل من خلال رقم التليفون بتاع الاستاذ حماده اللي هيظهر دلوقتي على الشاشه لحضراتكم، ده رقم هو الشخصي، هتتصل بيه وتسالوه على السعر طالما انت عايز تحجز او ان انت عايز تيجي. يعني لو انت عايز تيجي دلوقتي اساله على السعر دلوقتي، هتيجي بعد شهر تطلب، هتيجي في العيد تتكلم، وهكذا. فالسعر بيختلف عشان الناس تبقى فاهمه التفصيله دي. ما حدش يجي يقول انتوا قلتوا في الفيديو مثلا سيم مثلا 50 جنيه. لا ما فيش الكلام ده يا جماعه. 50 جنيه النهارده، 10 جنيه النهارده، 1000 جنيه النهارده، بكره ممكن تبقى ب 200، بعد بكره ممكن تبقى ب 5 جنيه وهكذا يعني. فالسعر مش ثابت. صح كده يا استاذ حماده ولا بقول كلام غلط؟ يعني الايام دي احنا بنأجر هنا، يعني انا مثلا بيجي لي حاليا، انا كنت مأجر الشقه ديت ب 250 لليله دلوقتي في الايام اللي احنا فيها دي. طبعا في صيف اكيد الاسعار هتختلف. انت بتتكلم في شقه كبيره، طبعا انت اكيد لما هتصور الفيديو لاي حد الشقه ما شاء الله مساحه كبيره جدا يعني اللي هو لو عيلتين مثلا جم في المكان ما شاء الله يكفي، يعني عايزه عدد كبير من الناس. لكن طبعا في شهر 7 هتلاقي اسعار مختلفه عن اللي احنا بنقوله دلوقتي، وفي شهر 8 هتلاقي الاسعار مختلفه. طب خلينا ناخد السعر بتاع النهارده بتاع دلوقتي اللي هو الفتره الزمنيه بتاعت 1/6 مثلا. احنا عندنا حاجات بتبتدي من، لا خلينا دلوقتي في الشقه دي دلوقتي كام؟ دي اللي احنا فيها 250 ده الفتره دي اللي احنا فيها لحد ما يحصل اي جديد الله اعلم. طيب العروض الثانيه فيها اقل من كده مثلا؟ عندنا حاجات بتبتدي من 150 و200. تمام. يعني احنا عندنا 150 و200 وال250 اللي هي دي. في اعلى من كده كمان لو حبيت؟ في بقى اللي هي اول صف والحاجات اللي هي اول صف دي طبعا اعلى في السعر. احنا حاليا احنا بالنسبه لنا ما عندناش حاجه اول صف. عشان ما نقولش على حاجه مش بتاعتنا يعني مش موجوده. فدي مش معانا. لكن احنا بنتكلم على الحاجه المتواجده عندنا احنا من 150 لحد 250 حاليا. فين في منطقه صلاح الدين ولا في اختلاف في اختلاف المناطق؟ يعني احنا عندنا هنا في ابن لقمان على الميدان نفسه ب 300 في الميدان. يعني عندنا في عماره على الميدان عندنا فيها شقتين ب 300 حاليا في الميدان. يعني تبقى واقف ميدان الساعه. لا خلينا في الاقل اللي هو 150 والكلام ده. 150 هتلاقي بقى جوه صلاح الدين، هتلاقي جوه المروه، هتلاقي جوه ابن لقمان. يعني مش على شارع رئيسي. لا مش على شارع رئيسي. الشقه عامه على شارع رئيسي بيبقى لها اظن اغلبهم هيبقوا اوضتين غرفتين. معظم عامه جمصه قليل لما بتلاقي فيها الثلاثات، يعني الثلاثات عزيز شويه. فانك تلاقي شقه ثلاثات في الصيف تحديدا تبقى فاضيه بتبقى يعني ايه يعني عزيزه قوي. زي ما انتم شفتوا يا جماعه، هيبقى احنا هنا اتكلمنا على سعر الشقه او ايجار
بنصورها في اليوم في الفتره دي من 1/6. الفيديو هينزل يوم 1/6 اللي هو ان شاء الله بعد بكره. بالنسبه ليوم تصويرنا احنا مصورين قبل يوم 1/6 طبعا اكيد. فيوم 1/6 هيبدا السعر ب 250 في الشقه دي، مش كل شقه يا جماعه. يعني الاستاذ حماده قال وشرح لحضراتكم انه في امكانيه لوجود شقه ثانيه ب 150 جنيه في اماكن مختلفه، ولكن خلينا في الشقه دي 250 جنيه. طبعا انتوا بتتفرجوا على الفيديوهات بتاعتها واحنا بنتكلم سواء قبل او بعد، هتلاقوا كل شرح كامل. 3 غرف الشقه دي، طبعا هي دور خامس، كمان على شارع رئيسي قريبه من سوق السمك او ميدان الكباس او الشارع الرئيسي في سوق السمك. طبعا ده مكان معروف في جمصه، وبرضه هتلاقوا فيديوهات ليه على القناه. كمان قريبه من البحر جدا، انت شايف البحر وانت قاعد، فبالتالي مش محتاج توك توك عشان تروح البحر. قريبه هي طبعا على الشارع الرئيسي، هنوري ده لحضراتكم في الفيديوهات على الشارع الرئيسي، فسهل تركب توك توك وتتنقل في المكان بشكل بسيط. ده الفيديو اللي كان معانا النهارده، وان شاء الله من خلال الاستاذ حماده اللي بشكره على وجوده معانا النهارده. بشكر الاستاذ حماده طبعا اكيد. هيكون في فيديوهات ثانيه ان شاء الله اكيد لشويه ثانيه باذن الله، ولكن غير ده، يعني مش في الفيديو ده، ممكن مع ناس ثانيه ان شاء الله غير الاستاذ حماده لو يسمح لنا طبعا. ولكن في النهايه دي البدايه ان شاء الله. الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله تكون شرح اكبر لشويه ثانيه او لاماكن اكتر سواء في جمصه او غيرها من خلال قناه الوصال على اليوتيوب باذن الله. شكرا لك يا استاذ حماده. حبيبي شرفتنا يا كابتن طارق. شكرا لك يا حبيبي، شرف ليا حبيبي.